اصحاب الباك، خاوتنا صغار. بغيت نحذر خاوتي parce que كل عام يصروا كوارث كبار مور résultat تاع الباك، من الفرحة هذيك، من l'adrénaline، شحال من واحد يخرجوا يحتفلوا بالسيارات، que ce soit السيارات تاع اصحابهم ولا بالاباء يعطوا الاطفال من الفرحة يعطوهم الواطه باش يخرجوا يحتفلوا، ويوقع فيها الجري، ويوقع فيها des dépassements dangereux، ويوقع فيها ثاني كوارث. donc عسوا رواحكم، ربي باذن الله ينجح الجميع. بصح اللي ربحوا شاشره غير في غرضكم، احتفلوا احتفلوا من حقكم، كما نقول لك زهاو، ديروا واش حبيتوا، بصح الواطه ماهيش حاجة لعبه. donc باش تقعدوا toujours في الفرحة ما يصروش، كما نقول لك ماشي من الفرح للقرح. donc voilà، عسوا رواحكم، ربي ينجح الجميع، وجميع اللي داو الباك هذا العام ربي يبارك لهم ان شاء الله ومزيد من النجاحات. واللي ما داوش الباك ثاني c'est pas la fin du monde، parce que مازال القد مازال خير القدام، يعاوده ويعاوده ويعاوده حتى يعاود يدي الباك تاعه، ولا يروح يدير حرفه، ولا يدير اي حاجة. من الدنيا ما تحبش هنايا. donc ربي يوفق الجميع، اتهلاو كما وصلتكم شي بشوية عليكم، وتلاقوا العشوه باذن الله. السلام عليكم.